السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناه غلام دي زاد. اليوم جيتكم فيديو ثاني اللي نحكي لكم عليه على كيفاش كانت تجربتي مع التعليم. حكيت لكم فيديو اللي فات كيفاش تحصلت على منصب، وهذا الفيديو راح نحكي لكم على اول تجربه ليا مع التدريس. قبل ما نبداو اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس، حطوا لايك للفيديو، تابعوني في الانستغرام، هذا هو راني موجوده يوميا، نحط لكم فيديوهات ودي فوتو وستوري. دونك كما قلت لكم الخطره اللي فاتت كي لحقت عند المدير وخلاص قبل بهذاك شهاده نهايه الدراسه المزوره وقال لي تفضلي نوري لك لي كلاس تاعك. انا تما تغاشيت باسكو ما كنت واجده، الكورطه تاعي ما فيه والو، ما كنتش واجده ابدا اني نقابل لي زلاف دوكا. وزيد على بالكم لي زلاف تاع الليسي كانوا الله يبارك كبار، وانا ماشي طويله بزاف، قيس يا ربي متر 62. ما شغل جاتني واحد الرهبه، واحد الخلعه، سورتو كي تشوفيهم واقفين كامل برا في الساحه ولا عند الباب، تشوفيهم كامل رجال ونساء وانت جايزه منهم هكا كي الكتكوته. وجاتني خلعه كبيره هكا، قلت كيفاش انا جيت باش نهضر برك مع المدير، عشيت رايحه نقابل لي زيلاف ونقري واش راح نقري. الوحده كامل اني الكلاسه اللي راح نقريها على 8 كان عندهم من 8 ل 10 عربيه. ايماجينيو دوك انا ساعتين نقابلكم تقابلوني ما باش واش راح ندير، واش راح نهضر، كيفاش راح نقابل، واش ندير. البروغرام تاعهم ما نعرفوش، ما نبيش يقراو، بالا بالي بحتى حاجه. والوحده كامل سي كان ما دخلتش في الديبي دلاني. هذه نحكي لكم في شهر اكتوبر، دونك ديجا كان عندهم شهر. كانت عندهم استاذه كما قلت لكم راحت باسكو ما تفهمش معاهم بزاف قباح مع واحد الكلاسه، غاديكم نحكوا عليها. دونك رحت اول كلاسه كانت بروميير اني سيانتيفيك، وكان عندي معاهم زوج سوايع. كي دخلت هكايا واش يدير المدير، ماشي زعما كي بريزونتيني على اساس اني شي حاجه جديده وخلاص قالوا هذه تجربتها الاولى في التعليم وساعفوها. قريت خلاص قلت اليوم ياكلوني كي قالوا هكايا، باسكو سي سور التلميذ لادوليسون اللي ما يحبش يقرا، كامل كنا ما نحبوش نقراو. شكون كان يروح يقرا؟ كنا نروح نقراو على جال والدينا. المهم كي يقول لهم هذا الشيء سي سور راح يقول لك بروف جديده دوك ندير فيها حاله، ندير فيها تير اكسيتيرا. انا تغاشيت كي قال لهم هكا، معليش. من بعد راح المدير خلاني وحدي معاهم. انا عرفت تفكر هذيك اللقطه باسكو كانت بزاف واعره. ديجا الكلاسه ما تخلصش كبيره وفيها 42 بنادم كاع يغزروا فيا، كاع ساكتين ويستناو هكا لا رياكسيون. بون انا نسيت اكزاكت كيفاش تعاملت معاهم. ديك كانت وصلتني اختي ديجا قالت لي سي با ندير ديك تعارف وكداش ولا يزيدوا يحسوك صح ديبيوتونت وتحلالهم باش يتقاعدوا ويزيدوا يلعبوا شغل بيرمانونس. مالا قالت لي دخلي ديريكتومون في القرايه. طلبت كتاب من هذوك اللي يقعدوا هنايا مع الاستاذ، قلت له عطيني كتاب وكراس باش نشوفوا راكم حابسين. عبتها باش نحكي لكم الحوايج بي طالعين ومن تحت لي ترعد. انا شفيت هذه حوايج بي صح طالعين، داروا تاع السيريو تاع الصح، باسكو لازم كنت تدخلوا التلاميذ وانتم تضحكوا زعما جونتي زعما تكسبوهم. ابدا راكم تعاملوا مع الجيل ماشي كيما الجيل تاعنا. حنا كنا نخافوا لي بارون، دونك اوتوماتيكمون نخافوا لي بروف ونقدروهم. والجيل تاع دوكا ما يخافش لي بارون هما اللي يجوا يديفونديو على ولادهم، يقولك انا وليدي عاقل ووليدها قبيح، وتقولك انا وليدي عاقل صافي انتي القبيحه. المهم جامي تدخلوا عاقلين ولا زعماك جونتي ولا تضحكوا ابتسامه. ابدا الابتسامه تجي من بعد، يعني كي تكسبيهم كيعرفوك انت واش تسواي، من بعد ضحكي على روحك. بصح في الديبي دائما تلعبيها سيريو، ما غرينتي سيريوز، ما غرينتي راكي ميته بالخلعه، كي خايفه. انا كنت نترعد، رجلي يترعدوا بصح حازمه، حوايج بي طالعين، ما كاش ابتسام. بروف تاع زعما عنده 6 سنين ويقري ولا. المهم دومونديت كاي كتاب لقيت بلي عندهم هذاك الوقت كان نسيت واش اسمها اصلا، على بالكم نسيت. المهم كان عندهم مطالعه، نسيت هذاك الدرس واش اسموه. هذا قلت لهم جبدوا الكتب وبداو تقراو. قلت لهم انا الاولى ما باليش اصلا بلي لازم نقرا، قالوا لي استاذتي قراي. ومن بعد قريت وما يشكاش نقرا، تلفت لي القرايه، غلطت واقع بزوج كلمات. من بعد تيك بداو يقراو هما بالواحد، قراو تان جبت بيهم ساعتين وهما يقراو، كانوا وحياتهم وهما يقراو. يقولوا استاذ دوكا نقعدوا غير نقراو، نقولوا نقراو سكوت. انا راكم مقلق.
وبعد كنت عارفوا في الديبي بيان سور يبداو يدير لكم ديك الاصوات تاع واش عندهم في التليفون تاعهم. داروا لي صوت القط، وكانت وصلتني على اختي قالت لي داروا لك صوت القط. كي داروا لي صوت القط ما قلت لهم شكون هذا اللي يدير لي هكا وعلاه وما تحشموش وكذا هاكو في الكلاسه. نو قلت لهم شكون هذا المجرب كيما وصلتني اختي قلت له شكون هذا المجرب هذاك اللي كان يدير مات بالحشمه وحبس والغاشي ضحكوا عليه. تما رديتها ليه، ما رديتهاش ليا على اساس اني ديرونجيت نو. تعاملي معاهم ببروده تامه، باسكو هما هدفهم كي تكون انت جديده الهدف تاعهم انه يهبلوك يخرجوك على عقلك ويضحكوا عليك تيشبعوا كي انت تزعفي. دونك انت الحاجه اللي لازم ديريها انك تبيني لهم باللي مانيش كاع سامعه بكم، مانيش كاع داخله في اللعب تاعكم، انا جيت نقري ونعاود نخرج، هذا ما كان، هذه هي. دونك هما كيفهموا هذا الشيء شغل يعياو يديغوتاو منك ديجا كاع، باسكو انت ما تزعفيش، باسكو انت ما تحرويتي لهمش الحاجات تاعهم. حاجه واحده اخرى داروها لي، داروا لي ديك لاصونات اللي في التليفون اللي تشبه لاصونات تاع الساحه، وخرجوا 5 دقائق من قبل. انا ما فقتش، من بعد قعدوا كلكو زيلاف هذوك القاريين العاقلين قالوا لي لا استاذ هذا ماشي لاصونات، وانا ما فيريفيش الساعه. دونك كي تدخلي اونكاو يديروها لك ما داروها لكش، دائما كي يجوا خارجين فيريفي الساعه الا صح راهي وقت لا كلوش ولا لا. دونك هذه كانت تجربتي مع القسم الاول. القسم الثاني الثالث نسيتهم، كانوا لا باس يعني كانوا عاقلين، ولا كنت انا حضرت واقيل. دونك دخلت ديريكتومون درت لهم درس شباب عجبهم الحال، هما يسقسون نجاوب، هما ما يسقسوش انا نسال. سما كنت اكتيف بزاف، نكتب في الطابلو نعاود نقرا نعاود نقول لهم نقراو، يعني ما خليتلهمش هذاك اللي تساع كيما الكلاس الاولى ما كانش عندي واش ندير، ما خليتلهمش اللي تساع تاع يجبد التليفون ويحرش بيا ولا يلعب ويتمسخر ويضحكوا. نو يعني كي تكوني اكتيف، كي تكوني متمكنه من السبوره تاعك، التلميذ يتبعك. دوك نحكي لكم على كلاسه هذيك الواعره اللي واقيلا تلاقيت بها في الغد، يعني غدا من داك كنت ميته بالخلعه نقول لكم قلبي يوجع قريب نموت. مي كمان دخلت حازمه، دخلوا يلا سيبهم كاع برا 4 ساعات باش يدخلوا يسقموا الكراسه، هما ماهوش في وقت الوحده ولا وقت 8، لا ما بين ساعه وساعه تسيب الكلاسه كاع برا خارجين ويدخلوا بلاقه. استاذ انت شيخه جديده عباكم تجيك واحد الغزال باسكو تحب يضرب بهم درزه. علاه باسكو الاستاذ كي يكون صغير ماشي كيما داك الكبير يسعفهم كي ولادو ويقول كي يكبروا يتبدلوا، شغل جينيراسيون وحده شغل تحسي شغل انت تهضر معايا بهاد لا فاصون، روح نعطيك دماغ تالمو يغزلوك. مي تي بو با باسكو انتي بروف، فهمتي كيف هذه اللي تغزل في الجيل تاع دوكا. على هذه لازم تلعب بها سون فروا الماكسيموم، الا بها سون فروا ماكش كاع حاسبتهم، هما يدخلوا الكتمان في الودان، التليفون ما يجوا حيتحطوا بالسيفتي تي طونفو، روحي البيرو تاعك قعدي سنيهم يدخلوا كاع، ولا قعدي واقفه عند الباب كي تجي فيهم بنص عين داخلين بالواحد، ومن بعد نهضروا كيفاش تربيهم هكذا كيفاش، باسكو مازالهم تابعين وزاره التربيه والتعليم. دونك من بعد نشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله كيفاش تتعاملي معاهم. كي دخلت ومن بعد دخلوا الكلاس ماشي تاعهم باسكو كلاسهم صغيره وفيها الشمس بزاف، دونك ضربوا لي واحد 20 مينوت باش يستاليو في الكلاس جديده. قاعده درت الاسماء، ناديت بالاسماء، ومن بعد قعدت نشوف معاهم، يعني ما درت لهم والو هذيك الحصه ما درت لهم والو، وما قعدوا يهضروا شويه كيهضروا شويه وواحد فيهم يلعبها زعما كان رجله ويريبوندي. انا شديت اسمك انت داكوغ ما كاش مشكل تاع راني جايتك مع الوقت راني حالفه فيك، يعني تبيني لهم باللي انت ماشي واعره باسكو يضحكوا عليك، ما تبينهمش بلي انت واعره، ما تبين لهم بلي انت حازمه. كاين فرق بين استاذ واعر واستاذ حازم، تاع ما كاش ما نخليك تهدر، خليك تاكل شوينغام، خليك مره على مره بلا طابليه، بالاحترام ابدا ما خليك تنقص لي في الاحترام ابدا. انا هذا هو كان البرانسيپ تاعي مع لي زيلاف، باسكو انا كنت ناكل شوينغام في وقتي بتخبي على الشيخ، كنت ما نحبش نلبس طابليه، وكنت نكره
على بالي بلي يكرهوا من 8 4 هما في الكرسي يكرهوا. دونك نتشوتشو من داك مع صحاباتي عادي، بصح نتبع مع الاستاذ نحترمه. دونك انا كملت بهذه العقليه اللي كنت انا نسير عليها، لازم هما يسيروا معايا هكا كيما انا سرت مع الاساتذه تاعي. مالغري كو الجيل هذا ماشي كاع كيما الجيل اللي قبله. جامي تدخلي الحصه الاولى تقصري معاهم ابدا، ولا تقصري مع دوك اللي قدامك ابدا، ما تقصريش. الحصه الاولى ما عندكش دغوا تقصري باسكو راح تدور عليك بالسيد. الحصه الاولى الا كنتي عارفه واش حديري ديري ديريكتومون، ادخلي تقري، شاوريهم، سقسيهم يعني استجوبيهم، دوري في الكلاسه، راكي تكتبي في الطابلو، طلعك شي واحد يكتب في الطابلو اكسيتيرا. الا ما كنتيش كاع تعرفي واش راح تديري معاهم، كيما انا الحصه الاولى تاع هذيك الكلاس اللي ضربت معاها ساعتين، وكيما الحصه هذه اللي ما كنتش عارفه وين راهم حابسين. دونك جبت درت روحي لي نكتب كدا، ما بيش كاع وراهي الحاله صاده، ما بيش كاع دفتر الاستاذ واش يديروا فيه، ما نعرف والو. دونك جاني شوك، قلت نعلبوها خدمه الاستاذ واش دا لي خير يا ربي هذه الخدمه علاه. من بعد نحكي لكم كيفاش والفت وكيفاش وليت متمكنه منهم، كيفاش ولاو يحبوني اكسيتيرا. كاين واحد الكلاسه كي رحت ليها على بالي بلي يا نضرب ضربتي في السمانه الاولى يا نضرب العام كومبلي هما يضربوا فيا. هاد الكلاسه كيفاش دخلت معاها، لقيتهم كاع برا، اللي شاف فيها دوزيام اني سيانتيفيك لقيتهم كاع برا، وهما كلاستهم الاخرى كامل تما شافوني بالطابليه والكرطابه اني جايه ويشوفوا من يسمع فيهم يقولوا هذه الشيخه جديده اكسيتيرا. كي دخلت ضربت واحد 10 دقائق لداخل، واحد ما دخلوا يا ربي 10 11 12 هما، واقيلا كانوا 45 بنادم. كنت نكتب في التاريخ في السبوره ونقول بون شوفي، نهضر مع روحي، شوفي يا دوك يا جامي، يا دوك يا جامي، ديريها واش درت؟ غلقت الباب. انا غلقت الباب وما صدموا كاع باسكو الباب تاع الزجاج. يا استاذ حلي استاذ، كلهم والو شحال ساعه، فات 4 ساعات ديجاج. خليتهم كاع برا. قريت هذيك ديجا اللي كانوا لداخل بداو نظره باللي انا استاذه حازمه، ما كاش الروطار، ديجا الروطار بربع ساعه واش ندير بك. هذه وحده. دوزيام اللي كانوا برا داو نظره انه هذا البروف كيف عندها كلمه، ما خلتناش ندخلوا، ما غير حلوني، ما كاش دخول. لو كان عاود فتحت لهم الباب يديروها مره واحده اخرى. صح قريت هذاك شويه تاع التلاميذ، درت الدرس تاعي عادي خرجت. مرة تانية معاهم في نفس التوقيت على 1:30 عاودوها لي. انا قلت كي ترباو عاودوها لي، عاودت غلقت الباب وخليتهم كاع برا. قريت يا ربي 17 بنادم من داخل، ومن بعد جات السيرفايونت بيان سور سيرفايونت ماذا بها تتهنى منهم، ما تخرجيهم ليش، تقولك ماشي انا نعسهم، شغل التلاميذ تاعك انت ما تحرويش. قلت لها اسمعي ما كاش التلميذ عنده قانون 4 ساعة باي ما يدخلش الكلاسة. قلت لها شحال ساعة؟ 20 دخلهم يقرا عندي. قلت لها جامي. ومام لي سيرفايونت يديروا رايهم فيك، لو كان يشوفوك عاقله يديروا رايهم. هذا من بعد نحكوا عليه ثاني في موضوع واحد اخر. ما خليتهم كاع برا. كي خليتهم كامل برا جا السونسور ما شاء الله عليه، باش تعرفوا باللي مرات التلاميذ يترباو على جال الاداره كي تكون مزيره، ولا كانت الاداره مرخوفه يا حليل. كي جا السونسور خوفهم، قالوا ما تدخلوا كاع، اعطوني كاع اسماواتكم بيان سور يهضر معايا باش يبينهم بلي الاستاذ هو اللي هو المسؤول في الكلاسه ماشي انا، يعني ماشي سونسور. زعما كتب كاع اسماواتهم، قال لهم بون اللي تزيد ولا اللي يزيد يجي روطار نبعتوه لمسيت قريبه على لدارو. حاوزتهم 2 فوا كي شافوا الاداره هكاك جاو رجلاوهم. خلاص المره الجايه وطول العام كي يشوفوني جايه ولا حبوا يروحوا المرحاض ولا يجروا عندي يا استاذ روحي المرحاض وتجي عندك 5 دقائق اجري، وبالضحكه ما نزيرهم ما والو، غير يشوفوني داخله يدخلوا كاع ورايا كاع، ما واحد ما يقعد برا نقعد نحلل فيهم ارواحو ولا نغلق الباب يعاودوا يفتحوا يدخلوا. هذيك كارثه ما تخليكش كاع تخدمي خدمتك. دونك زيريهم في اليوم الاول يتزيروا لك طول العام. دونك هاد الكلاسه ريحت معاهم كاع، وكاع كلايس درت لهم هكايا، ما كانش اللي يدخل ورايا 5 دقائق سي بون. هذا ما كان. كلاسه واحده اخرى تلاقيت بها ثاني وين كانت في لانكس، كانت في البريمير اللي مقابل الليسي، يعني ما كانش كاع حراسه. ديروا رايكم المدير تاع البريمير كاره منهم باسكو ما كانش بلاصه في الليسي، راه بعثوهم انكس للبريمير، عطاهم ليطاج الاخراني تاع البريمير، والمدير مباصي بهم باسكو لي زادوليسون مع صحاب البريمير ما علاقاش، ما يتكيفوا يديروا رايهم في الدروج اكسيتيرا. دونك المدير ماذا به ما يشوف حتى تراس برا، دخليهم كاع عندك دبي راسك بهم. انا كي دخلت الحصه الاولى
بون على بالي وين كانوا حابسين، درت الدرس تاعي ديريكتومون، قلت لهم درس شباب، فهمتهم مليح، بسطته لهم، سالتهم اللي كان يحب يطوش نخزر فيه بعينين مفتوحين بلا ما نعيط. شوفوا جامي كان العياط هو الحل ابدا. تشوفوا دي بروف يعيطوا كي نساء مذعورات سورتو نساء، هما يجيهم الضحك يضحكوا في وجهك وماذا بيهم يهبلوك. دونك انتي خدمي بالعكس، خدمي على حسب عقليتهم هما، وتفكري انتي كيفاش كنتي ديري مع الاساتذه ولا كانوا لي زلاف تاعك كيفاش يهبلوا اللي معاك يهبلوا الاستاذ. دونك كي واحد يجي يهبلك حبسي كيما راكي وغزري فيه ان بون مومون بلا ما تهضري حتى حاجه، هو وحده ينشف يتبهدل يحشم يحط عينه ويحبس. هذا ما كان، هذا واش ديري اغزري ولا قال لك ايه وعاودي دوري ماشي ايه انت واش راك دير احشم على روحك بابا. لا دي ما كاش في الجيل هذا كانوا يقولوها لنا لينا حنا كي كنا مؤدبين. ما دوكا يضحكوا عليك الا قلتي لهم هكاك سيرتو بصوت عالي يعرفوا بلي نرفاوك. دونك انت كي تخدمي كي دوري ايه اعتدل سقم روحك، راكي تخدمي ايه حبسنا الهضره تبع ما يهمكش الدرس وكمليه. هذا ما كان بهاد لا فوا. وثاني ثاني روماركيتها باللي لا فوا تاعك كي تكون شويه تشبه للرجال خير من تكون تشبه للنساء. داكوغ نعطيكم مثال هكا ما تضحكوش. كي تهضري مع تلميذ تقولوا ايه سقم روحك، ولا تهضري مع ايه سقم روحك سي با دي تو لا ميم شوز. كانوا معايا صحاباتي يقراو صوتهم حنين صوت رقيق يستعملوه وما يخشنوهش. انا كنت نخشن صوتي ماشي خشنو بوين يتبدل، نو نستعمل هذيك الصوت هنا الشجري واقيل اسمه على حسب ما قريت نسيتو. المهم خشني شويه صوتك يكون شويه صوت راجل ماشي صوت نساء مذعورات. كي تكوني تتعاملي معاهم يعني كي تكوني تزقي عليهم. هاد الكلاسات كنت وصيتهم غير بديت وصيتهم قلت لهم شوفوا انا ما نهضركم على حتى حاجه، ما نقول لكم واش لازم ديروا واش ما لازمش ديروا، كتعرفوا كلش. ما جيت لهنا باش نأدبكم، جيت لهنا باش نقريكم ونروح. هذا ما كان مانيش محبتكم. قلت لهم عندكم حاجه وحده جامي نقبل الروطار ابدا. قلت لهم جو روطار قعدوا برا قعدوا برا سي با بان تدخلوا. قلت لهم ما نسحق حتى واحد عندي روطار هدا واش نقول لكم. المره الجايه دخلوا عندي زوج روطار دخلوا مورايا. هادوك تكالماو كي شافوني هكا حازمه وعطيتهم غير هاد الملاحظات ما قعدتش نخشن روحي عليهم. كي شافوني هكذا دخلوا كاع قعدوا غير زوج لا مافيا تاع كلاسه بيان سور لازم يتستيوك. قلت لهم برا اخرج كيما راك. خرجوا كي خرجوا شافهم المدير من تحت طلع وداك المدير ما ماشي مؤدب. دونك كي شافني انا بروف صغيره ايتو وهما شغل حطوا في لانكس غير لي بروف الصغار شغل حقره. المهم قال هيا دخلي لهم انا مسحق حتى واحد عندي هيا هو يعيط وانا نرفاني شغل راك طيح بيا قدام لي زي ارواح عيطت معاه خرجت له عينيا. قلت له ما يدخلوش ورايا. قلت لهم سيبو ما يدخلوش معايا ما عندكش تحطهم من هنايا خرجهم برا. هذه هي قلت لهم خرجهم برا ما نسحقهمش خرجهم برا ليكول. المهم هو يعيط وانا نعيط وليزلاف كانوا يشوفوا هذاك الشيء. قال لك وات مدير هضرت معاه بهاد لافاصون سمحنا كيفاه. ومن بعد ملي نهار تاع الاستاذ تاع المدير هذاك كي راح تاعنا جامي هضر معايا واحد هكذا. ملي نهار هذوك جيت دخلت كي طورو تعرف شنو دخلت كي طورو دخلت عينيا خارجين سناني خارجين فيهم في هذوك الزوج ونهضر معاهم ونحلف فيهم. نمشي هكا في الكلاس رايحه للطابلو ودايره ونقول لهم والله وتزيدوا تدخلوا روطر قسما بالله ما راكو داخلين هكذا. ما فقت روحي كنت نهضر بزعاف باسكو زعفني داك المدير كذا معايا بهذيك لا فاصون شغل طيح بيا قدام لي زلاف. المهم انا الحمد لله رديت المكانه تاعي بين لي زلاف. مي كي شافوني هضرت بهذيك لا فاصون يعني بلا عياط مي بهذاك الصوت الخشين ترباو كاع تكالماو وني نقول لكم عام كومبليت تكالماو. من بعد بديت نكسب فيهم بشويه ندير بعد نهضروا عليها في فيديو واحد ان شاء الله. دخلت عند استاذه كانت تقري معايا يعني صاحبتي لقيتهم دايرين الرالي ما عرفتهمش ما امنت بلي هذوك هما لي زلاف تاعي. وكي هي تدخل عندي ما تامنش بلي هذوك هما لي زلاف تاعها. انا كي تدخل عندي صح كانت هذيك الكلاسه صح دبالات سمعيها كي كون انا نقري شغل انكرويابل مي فغي في الجيل هدايا كلاسه ساكته كاع والاستاذ هو يهدر والتلاميذ ما يسمعوا ما يسمعش الله يسهل عليه بصح ساكت.
وهي عندها كوارط يتخبطوا والدومين فوق الطابله، الكيتمان، لا ميوزيك، الهراج، وهي مسكينه راهي وحدها ما امنتش فريمون ما امنتش. كال ديفيرونس. وهما تلاميذ نفسهم شوفوا كيفاش يتأدبوا من الضربه الاولى وبلا عياط، يعني غير انك تكوني حازمه وتكوني واعره وما تسمحيش ابدا في قله الادب، وما بين انك تكوني تعيطي وتزعفي منهم ومن كاع لي جاست اللي داروهم لك ترياجي عليهم. لا من داك ليكيديك كاع لي جاست هذوك اللي يديروهم ممكن تهضر على 50% منهم برك. هذا هو كيفاش انا كنت رياجيت مع اول ملاقات مع لي زيلاف. لازم فريمون تكوني قدها، يعني تكون عندك بيرسوناليتي فورت وانت داخله، ما ملقري تكوني لداخل ترعدي بصح معليش لازم حواجبك يكونوا طالعين، عمرك ما تضحكي جامي، ما ملي طاوك بلاك تقتل بالضحك ديري غير هكا بعينيك، جامي تضحكي ابدا، والله غير يقتلوك ديورون لاني كومبليت تسوفري معاهم، ومن بعد نهضروا كيفاش تكسبيهم يولوا يحبوك يقراو عندك اكسيتيرا. دونك فوالا الفيديو تاع اليوم ان شاء الله تكون افادتكم. تهلاو في روحكم، ديروا لي جيم باش تشجعوني، ونتلاقاو مع الجاي ان شاء الله. سلام.